أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل له नहीं फिर पढ़ता हूँ। ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. ضاد कलकला नहीं करना تضليل. تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل له नहीं फिर पढ़ता हूँ। ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. ضاد कलकला नहीं करना تضليل. تضليل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم يجعل له नहीं फिर पढ़ता हूँ। ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ ألم
يجعل كيدهم في تضليل ضاد कलकला नहीं करना तضलील تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن بسم الرحيم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل له नहीं फिर पढ़ता हूँ ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل ضاد कलकला नहीं करना तضليل تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف مأكول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن بسم الرحيم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل له नहीं फिर पढ़ता हूँ ألم يجعل كيدهم في تضليل ألم يجعل كيدهم في تضليل ضاد कलकला नहीं करना तضليل تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول فجعلهم كعصف كعصف مأكول
فجعلهم كعصف مأكول.